وان بيلت وان رود، حزام واحد طريق واحد. الفيديو اللي شفناه من شوية ده لأول قطار طالع من اسطنبول للصين مباشرة بدون أي توقف في 4 ديسمبر 2020. هيسلك طريق يسمى طريق الحريري الجديد، هيمشي 8600 كيلومتر تقريبا في 12 يوم، عابر لقارتين أوروبا وآسيا. 8 تريليون دولار ل 68 دولة علشان يطوروا البنية التحتية بتاعتهم ويستخدموا طريق عمره أكتر من 3000 سنة تقريبا. أنا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف أصل الحكاية ونركب ونشرب فنجان قهوة. أشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف أصل الحكاية لازم نرجع بالزمن حبتين 3 زي ما عودتكم دايما. طب لغاية فين؟ لغاية 130 قبل الميلاد، لما أسرة هان افتتحت الطريق وكان بيربط ما بين غرب الصين والشرق الأوسط لقارة أوروبا. وبعد 600 سنة تقريبا، يعني 1453 بعد الميلاد، الدولة العثمانية قفلت الطريق لأنه كان بيستخدم لأغراض عسكرية وما كانش بيستخدم لأغراض التجارة. بداية الطريق ده من شمال وسط الصين في شيان اللي هي حاليا مقاطعة شنشي إلى بلاد الشام والأناضول، وفضلت القوافل ماشية بطول سور الصين العظيم لغاية ما توصل لبحر بامير، وبعدين تعدي أفغانستان، وبعد كده تفضل ماشية طريق بطول 6400 كيلومتر تقريبا لغاية البضايع ما تتشحن لأوروبا عن طريق البحر. كده احنا عرفنا يعني ايه طريق واحد. طب يعني ايه حزام واحد؟ حزام واحد يعني حزام اقتصادي واحد. أهم سلعة كانت بتتنقل في الطريق ده وقتها كانت الأديان. فعندك مثلا المسيحيين الأشوريين الأوائل نقلوا إيمانهم لآسيا الوسطى وجزء من الصين، ونقلوا التجار لجزء من شبه القارة الهندية وجزء من الصين الديانة البوذية. حتى الأمراض كان بيتنقل على الطريق ده زي مرض الطاعون اللي سبب الموت الأسود في القرن ال14. طب نيجي بقى لأهم سلعة اللي اتسمى على أساسها الطريق اللي هو الحرير. الحرير الصيني كانت أهم سلعة للإمبراطوريتين الرومانية والفارسية، طبعا برعاية أسرة هان من 206 ل 220 قبل الميلاد. ده غير الخزف الصيني اللي كان بيبهر الغرب وقتها. وفي المقابل الصين كانت بتستفيد لأن كان بيدخل لها سلع ثمينة لغاية دلوقتي زي الأسلحة، وزمان كان المعادن والخيول. انتوا عارفين مشكلة نقل البضائع بالطرق التقليدية من قارة آسيا لقارة أوروبا ايه؟ أقول لكم أنا، لو خدنا الطريق الجوي فهو سريع تلفياته قليلة بس غالي. لو خدنا الطريق البري فهو بطيء تلفياته كتير بس أرخص. طب هل هم هيعملوا طريق سكة حديد بطول المسافة دي كلها عشان يبقى طريق واحد؟ أكيد طبعا لأ. طب هم هيعملوا ايه؟ ناخد شوية قهوة الأول عشان نكمل أصل الحكاية. وقبل ما اجاوبكم على السؤال ده في اسئله اهم لازم يتجاوب عليها. يعني مثلا هل الصين هي المموله الوحيده للمشروع ولا في ناس تانية ممولاه؟ طيب المشروع ده ابتدى امتى؟ طيب هل الصين هي المستفيده الوحيده في المشروع ولا في دول تانية مستفيده؟ طب هل فعلا شعار المشروع حزام واحد طريق واحد متطبق؟ وعلى راي المثل الصيني، شركات الدرجه الثالثه تصنع المنتجات، شركات الدرجه الثانيه تضع التكنولوجيا، وشركات الدرجة الأولى تضع المعايير. وفي نهاية 2013 أعلنت الصين عن المشروع وحطوا شعار المشروع حزام واحد طريق واحد. وبعدها على طول في 2014 اتعمل صندوق الطريق الحريري للبنية التحتية واتحط فيه 40 مليار دولار. بعدها بشوية في أكتوبر في نفس السنة اتحط 100 مليار دولار من البنك الآسيوي، وبعدها بشوية كمان اتحط 100 مليار تانية من بنك التنمية المعروف ببنك بريكس. وفي 2016 قرر البنك الآسيوي يدفع 20 مليار دولار علشان يبتدوا المشروع. ال 20 مليار دولار دول متجمعين من 80 مساهم، الصين ليها النسبة الأكبر بنسبة 28%. ده غير إن في 60 دولة أعلنوا إن هم مرحبين بالمشروع. طيب انتوا عارفين يعني إيه 60 دولة؟ 60 دولة يعني 30% من كل البلدان اللي موجودة على كوكب الأرض. وطبعا زي ما شفنا دلوقتي ان التمويل جاي من كذا جهة. طب مين المستفيد؟ المستفيد كل الدول اللي هيمر عليها الخط ده، بمعنى ان في استثمارات لوجستية هتحصل على طول الطريق، وفي مصانع هتتبنى على طول الطريق، والمدن اللي في الاطراف هيوصل لها الدعم.
طب هل في دول هتتضرر؟ طبعا في دول هتتضرر وضرر كبير كمان. طب ايه هي الدول؟ جميع الدول اللي عندها مجاري مائية ومعتمدة اعتماد كلي في اقتصادها على المجاري المائية دي، ساعتها هي هتبقى في خطر. حلو قوي كده، يبقى معنى حزام واحد طريق واحد هيطبق بس على الدول اللي هيمر عليها الخط. جميل، بس قبل ما اقول لكم التقنية المستخدمة في المشروع لازم الاول ناخد بالنا من كام مشكلة كده. اول مشكلة، في مجرى مائي بيقطع الخط ده في اسطنبول. المشكلة التانية، اختلاف درجات الحرارة من روسيا للقارة الآسيوية. روسيا برد والقارة الآسيوية حر، هيعملوا فيها ايه؟ نبتدي بالمجرى المائي. زمان كانت البضائع بتيجي عند مضيق البوسفور تتحط على سفن وتروح الناحية التانية لأوروبا، وده كان بيقطع استمرارية السكة الحديد، والشحن والتفريغ بياخد وقت طويل جدا. وفي يوم الأربع 9 نوفمبر 2019 تحديدا الساعة 8:55 بتوقيت اليابان، اتجمع الناس في أنقرة في محطة السكة الحديد التاريخية علشان يرحبوا بأول قطر جاي من الصين في مدينة شيان رايح على أوروبا عبر مضيق البوسفور، والقطر مكتوب عليه حزام واحد طريق واحد، الصين تركيا. نيجي بقى لمشكلة الحرارة. قالك سهلة وبسيطة، احنا القطر ده شغال بالكهرباء، خلاص نحط دفايات ومبردات، والدفايات والمبردات دي هتعادل درجة الحرارة، وبالتالي مش هيبقى عندنا مشكلة لا عند روسيا ولا في القارة الآسيوية. وزي ما اتعلمنا في السيشن بتاعت ايلون ماسك، واللي ما شافش السيشن بتاعت ايلون ماسك انا هسيب الرابط فوق، اتعلمنا ان العبقرية بتيجي من قراءة الاساسيات وفهمها كويس. طب ايه هي اساسيات القطر؟ اساسيات القطر سهلة وبسيطة، عربية متركب فيها موتور جر، العربية دي بتجر عربيات تانية ورا منها. الحاجة التانية ان مواصفات القضبان ومواصفات القطر اللي موجودة في كل دولة مختلفة عن التانية، بس كلهم مشتركين في حاجة واحدة، ان قطار البضائع فائق السرعة. يلا بينا نبدأ، يلا بينا نبدأ. يحصل ايه لو حطينا في كل نهاية قطر بضائع في كل دولة من الدول دي رفعة ضخمة وصممنا حاويات؟ الحاويات دي سهل تركيبها وتغييرها من قطر للتاني وتكون اقتصادية. العبقرية ملهاش حدود. وعلى رأي المثل الصيني، طريق ال1000 ميل بيبتدي بخطوة. اتشرفت بمعرفتكم، ما تنسوش بتعملوا لايك وسبسكرايب للقناة، ولو بتسمعوني من على الفيسبوك لايك وشير للصفحة. وما تنسوش تبصوا بص على المصادر. ويا ترى هعمل السيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.